بكل صراحة. وكتاش يكون المواطن الجزائري طابور خامس في يد الغرب ضد الأمن واستقرار الجزائر وهو لا يدري. وكتاش تكون الأحزاب السياسية ورؤساء الأحزاب السياسية أداة في يد أعداء الجزائر متربصين بالجزائر وهو لا يدري. وهذه تكون كما يكون دائما يعتمد على الموالاة للسلطة بغض النظر عن من يتولى السلطة وشكون هو رئيس الجمهورية. كي تكون هذه الأحزاب السياسية اللي هي حوالي 60 حزب حاليا في الساحة السياسية الجزائرية ما عندهاش القوة وما عندهاش الشجاعة وما عندهاش الجرأة أنها تعارض السلطة، هنا راهي تدي في دور نتاع طابور خامس وأداة في يد أعداء الجزائر وهي لا تدري على كل حال. على هذا كي تكون معارضة سياسية شريفة وتكون عندهم القوة والشجاعة والجرأة كما قلنا ويعارضوا السلطة ويحاولوا يتبعوا قرارات السلطة وبرنامج السلطة في إدارة الأزمات الداخلية وفي تسيير الشأن العام الداخلي الجزائري ويبينوا النقاط السوداء ولا الغلطات اللي تحت فيهم السلطة الحالية ويحاولوا ينوروا الرأي العام الداخلي الجزائري والجبهة الداخلية الجزائرية ويبينوا باللي هنا غلطة السلطة وهنا ما كان لازم نمشيو كذا وكان نعتمدوا على الأولوية على هذه الملفات قبل هذه الملفات ويحاولوا يقنعوا الناس ويكون الناس أكيد راح يديروا فيهم ثقة ونخرطوا معهم في الأحزاب وبهذه يكونوا قاعدة جماهيرية لا بأس بها. ومن بعد كي يدخلوا هما في الانتخابات المحلية البلدي والولائي ولا حتى في الانتخابات التشريعية تكون عندهم مقاعد لا بأس بها. وحتى كي يدخلوا في الانتخابات الرئاسية بالمرشح اللي راح يدخلوا به هذه المعارضة اللي كان من المفترض أنها تكون عندهم قوة لا بأس بها يحسب لها ألف حساب. لكن الأدوار اللي رانا نشوفوا فيها تدير فيها الأحزاب السياسية حاليا هي أدوار ركيكة جدا وأدوار مؤسفة جدا، يعني ما عندهم لا قوة لا شجاعة لا جرأة أنهم يعارضوا السلطة. الرئيس الحالي السيد عبد المجيد تبون في العديد من المداخلات الصحفية دائما ما ينتعظ من هذه السياسات البالية اللي تعتمد على الأحزاب السياسية ويقول هذه الأساليب البالية اللي كان يعتمد عليها النظام البوتفليقي فقد ولت، يعني ما تزيدوش تعتمدوا عليها في التزلف للسلطة ومحاولة التقرب للسلطة. وآخر القرارات المؤسفة جدا اللي جات على لسان عبد القادر بن قرينة رئيس حزب حركة البناء. ترشيحي الأخ الفاضل عبد المجيد تبون لعهدة رئاسية ثانية لرئاسة الجمهورية ويكون هو الفارس الذي ستراهن عليه حركة البناء الوطني. وهذه احنا على بالنا أكل تدخل ضمن خانة التزلف ومحاولة التقرب إلى السلطة. هذا هما المصائب الكبرى في الأحزاب السياسية اللي حاليا في الساحة السياسية الجزائرية، ما عندهمش القوة وما عندهمش الشجاعة وما عندهمش الجرأة ويزيد يتسابقوا في التزلف للسلطة. والرئيس تبون دائما ما ينكر ودائما ما يذم هذه الأعمال ولا هذه الأساليب الركيكة الرخيصة جدا، يعني تحاول تتزلف للسلطة يعني كراك موالي وتزيد تتزلف وتزيد تقدم خدمات جليلة للسلطة وعلى بالها السلطه باللي راك تحاول تقرب منها، لانه انت هذه الاحزاب مثل عبد القادر بن قرينة ولا حركه البناء ما عندهاش قاعده جماهيريه كبيره وما عندهاش ثقه الشعب فيها اصلا، حتى المنخرطين فيها ما يامنوش بالافكار اللي تحاول هي تروجها وما عندهاش اصلا برنامج رئاسي. وحتى المقاعد اللي عندها في المجلس الشعبي الولائي ولا البلدي ولا المجلس الشعبي الوطني على بالنا باللي بالطرق الالتوائيه حصلت على هذه المناصب، والناس المنخرطين فيها ما همش مقتنعين 100% بالبرنامج ولا بالاهداف اللي مسطره من طرف هذه الاحزاب. على هذا يمكن يكون الاحزاب السياسيه ولا الشخصيات الوطنيه السياسيه طابور خامس ولا اداه في يد الغرب اللي يضربوا استقرار وامن الجزائر وهم لا يعلمون. وهنا نعرفوا خوتي انه الازمه السياسيه في الجزائر ازمه خانقه جدا، لانه كما ما تكونش منافسه شرسه بين الاحزاب السياسيه وبين رؤساء الاحزاب وكل واحد يقدم البرنامج نتاعو للشعب وكل واحد يحاول يقنع شريحة معينة من الشعب وكل واحد يركز على ملفات اجتماعية ولا اقتصادية ولا سياحية ويحاول يبين الكفاءة نتاعو ويحاول يبين النقاط الأساسية نتاعو ويحاول يقنع الشعب وتكون عنده قاعدة جماهيرية. هذيك القاعدة الجماهيرية هو اللي يدخل بها الرئاسيات ويتحصل بها على مناصب ويوصل لسدة الحكم، لأنه أي حزب سياسي ناشط في الساحة السياسية الجزائرية الهدف نتاعو الوصول إلى السلطة.